الوزير، انخفاض قيمة الدينار مستمرة، خصوصا ان لا كاين اللي يقول انه حتى هذا يتابع يعني على حسب الحصص وعلى حسب يعني كل المبالغ تاع الدولار والاورو، يعني هذا في ماشي ماهوش ما حنا نتحكم فيه، هذه يكون فيه تدهورات. شكرا. مع الوزير كان اسمحوا لي، عندي اجتماع تاع.